بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على اشرف المرسلين اما بعد فاقبل منكم قناة النهر التي احبها. اقول مقطع القصيدة بعنوان النهار: واصبحت قناة النهار اسمها المديح بالعربية المقلى. النهار نهار اشرقت على صبح تمسي، فنزلت على قلوبنا على وجدانها تنزف فينا مثل الشتاء. فمن يوقف قناة النهار الا هي، وظيفتها قطرها وقناتها أميرتنا، وأصبح منها هائم منعم بها. النهار تشبه البدر في اكتماله، فأشرقت الشمس على نهارنا قناة تعم الزهور تسبح في أعلاها تنادي بعطرها ووردها وجمالها وهدوئها. قناة النهار أنت جواز سفري وحبها إليك أصبحت متبعا لرحلتي. رحل القصيدة الشاري من بيت إلى بيت بيوتنا. النهار بست أحرف لكل حرف لا معنى. أحبكم لام لام أنت، وتفتع زهور بحبها. نمت ونامت وتربت على قلوبنا. ألهاء هايها بهات أنظر دون سواك لأنني أحبك. ألف أعشق وأهواك وأتمناك حتى النخاعي. رفقا يا سيدتي قنواتي، فقلبي صغير عن حبك لأنني انفجرت في نهر الذوبان. فأصبحت كل كلماتي فوق أجل جدار قمر. وإذا زدت كلمة خسارة فأزرعها في يدي لتصبح شوقا وحنينا وجنونا في مقلاي، وتصبح نظرة الطيف والأزهار والياسمين قوة ونرجس. النهار هي قناة المفضلة التي أحبها، وأتمنى أن تزيد أكثر وأكثر فتصبح عالميا بين قنوات، وتصبح ماذا؟ تصبح فوق شجرة فأكتبها بين النجوم، ثم أصبح طائرا بدون أجنحة نحوك. قناة النهار هي أجمل قناة أحب أن أراها في عيناي وقلب وجداني وروحي وكياني. النهار نهارنا أشرقت على نهارنا، فأصبح النهار ليلا والليل نهار بك، فأبدعت في كل قنواتك. النهار أتمنى لك من أعماق فؤادي أن تصبحين أميرة كل القنوات، لأنك أميرة وتصبحين أميرة ثم تصبحين سلطانة القنوات. من القلب إلى وجدان أحبك يا نهار. سلام يا جماعة، من كلام ظلمكم اشتراك وجهة، الله يسركم دنيا وآخر. قولوا اشتراك ما تدعموني في القناة. من القلب إلى وجدان، سلام.